نسيم. خير مرسي انه صرنا كثير مش شايفينك. انا اشتقت لك نسيم، بس اشتقت لك كثير. بدي خبرك انه بكره انت ما رح تكون عندي بالصف. ليش؟ لانه مانعينك. عرفت ما قالوا لك انه مانعينك تعمل سبور؟ لا هو بس انا بدي، انتم مانعيني بس انا بدي اعمل العب سبور. لا مانعينك ما فيك، لانه في اخر جمعه وقتها كنت شاملت فيه وطلع تقرير من عندك من الاداره انه ممنوع بقى تعمل سبور. انا بلعب سبور لحالي. عم تضعف ولا عم تنصح على فكره؟ عم ما تكذب، كلهم عم بشوف. مش انا شعر، ما عرفت شعرف. انت بتشوف شو؟ انا شايفك ضعفان. بس انت بدك مع مين عم تلعب سبور؟ لحالي. هلا انا وكل وجودي وكلهم وقت يكونوا عم بيعملوا سبور ما بتعمل معنا، وقت فل بتعمل؟ ما سبور كثير بتعب وبتجي اوقات. يعني شو بتعمل سبور؟ بتمشى على الكورنيش؟ لا بطلع الدرج 50 مرة وبنزل وهيك اشي. ما بتتعب طلع الدرج 50 مرة؟ لا. اوكي شغلة تانية نسيم، بس بدي اقول لك شغلة عن بكرة بليز. اوكي طلع بالكاميرا، بدي اياك تغني غنية. اوكي تقول فيها شيء لإلي لأني رجعت من بعد جمعة غياب. الحمد لله على السلامة يا جاي من السفر، وحشان الابتسامة وشك ولا القمر. غني لك على هجرك صبح قلبي مع مبين كتير أطول من نزال شوي. على هجرك صبح قلبي معنا، وعلى غيابك نظمت كتير ومعنا، لك مثل مارسيلينو بالعالم والله ما عنا، وعلى شكله ما خلق ربي وجاب. بكره محضر له سيربريز بصف سبون الله راد، بدي ركدني كل الساعه شكله. لا ما راح ركدك صراحه، محضر لك شيء يور غانا لايك ات ان شاء الله يا رب. اشتقنا لك، نحن اشتقنا عمو. انا اشتقت لكم. اوكي حنان بليز بدك تغني لنا غنيه الليله، تقولي فيها تعبري فيها قديش اشتقتيلي بمده غيابي. اوكي بحبك انا كتير يا حبيبي، ضلك طل علي وعيني بكير، غمرني والمس لي ايدي، نسيني بين ايدي. بكره على 10 بصف. اوكي ميرسي.